يلا صباح الخير من الصبح. اكمل رزالة، يعني ما ادري ليش رزلني. يعني شو هذا الصباح اللي مليان رزايل؟ ما ادري. اجى دا يسألني، جاوبته يعني بهدوء وقلت له okay ماشي بكيفك. كان يقول: تعالي جاي تحكي مثل المثقفين. وشنو جاي احكي مثل المثقفين؟ قاعد تنصين صوتك تحكين؟ يعني نصي صوته ويحكي بطريقة طبيعية، يعني هو مثقف، يعني لازم اعلي صوتي حتى اصير يعني مثل باقي الناس. يقول: عش ما تحكين مثل باقي الناس؟ يعني ما ادري شو اقول لكم، عجزت عجزت انا ويا هذا الانسان. يعني ما ادري ليش اجى اختلف علي.